هكا كي تقول انت عسلامة خليني نقول عسلامة. باهي. قاعدة توي على ذي زوتو. خرج. اوكي. عسلامة. والله استنيتك. مش لازم. يا ربي. يا اخي مش قلت لي قولي. الناس الكل. عسلامة. نحن أمل ودرة، واليوم باش نحكيو على فما بكرات نسيتها. اسامي ما لقيتش الاسامي. كلها. القلوب تغير. باهي. وعلى هذاك انا الكتاب نحبه برشا. افهمت. قالك انت بربي اعطيني donc ولا شفت الثقة بالنفس بتاعت. أمور ثقة بالنفس نقتلك والله. هات الكتاب قال باهي. وكرشي وجعتني يا رب. شنو نقول؟ طيب الدنيا صعبة. درة بربي باش نسألك سؤال. ماكش حاسة اللي التليفون معوش؟ حاسة. هذا كلام. شفت طفيت الضوء الحق قلت كان أمل ما قالتش. راني حاولت والله. شنو يا ربي؟ باهي هو معوج استني. على كيفاش ولا أنا بشير. مازال نهاري احنا المعوجين. بربي كيفاش معوجين؟ الكرة الأرضية تعوجت. يا امان والله عنديش على توجع. Est-ce que انت تحبهم les romances؟ شو انا وجهي. Est-ce que تحبهم هكا les romances؟ ما عرفتش كيفاش نجاوب على السؤال. تجاوب على السؤال بوجهك انت. تحبهم انت les romances؟ Est-ce que انت تحب باهي لازمك تسألني معناها in a decent way باش نجم نجاوبك. Est-ce que انت تحبهم les romances؟ اكثر من هكا اكثر من هكا. لا وتلفتت لي بتاع باش الكاميرا ما تلقطش وجهي. شو من بعد باش تزيد الحكاية تولي de plus en plus compliquée وباش تدخلوا فيها. باش تدخل تخربق. معناها هذايا راهو كبير ياسر. وهذا اللي يخلي اللي هذا اللي بالله ام الصبر ام بالله ام الصبر. ربي نحب النحية تقتيك حاجة تظن. انت تبدا تحب تركز وتجيك علاش ما تعملش هكا. لازم المشكل اللي لازم ترجع وجهك ما يضحكش. انت وجهك باش نحي جملة مش باش ترجع ما يضحكش. حواجبي ياسر خشاء. ديما لازم فما pause نتاع جميل. هاي هاي تو لازمها امانتك. وهذا يخلي شي يخلي تحب نحط. والله العظيم، والله العظيم هذه. ما تقول استغفر الله. عرفت هربنا من الاول، يا مش هذيك. عندنا يكون يجي 10 minutes معك. بالله ما توصلش للمرحلة هيك، نزل حسنا. نحاولوا ان نوفروا لهم ظروف الوقاية. ظروف الوقاية ما فهمتش، وسائل الوقاية. ايوه. ولا.